وش بيك تهدر وحدك؟ داخل وحدك كي المهبول، الباك هبلك ولا؟ Parce que ما فهمتش يا يما. واش ما فهمتش؟ خلينا نفهمت ولا ما فهمتش. ياه، واش درت؟ خدمت ولا ما خدمتش؟ هذه اللي ما فهمتهاش. الباك جاني ساهل واني نروح نريبوندي نعمر الاوراق ولا ما قريت والو. سبحان الله، ما قريت والو راه يجيك ساهل. لا والله مخي حبس يا يما، كي يحطوا لي هذاك ال sujet عباك نبدا نجاوب وحدي وحدي وحدي، نلقى عمرت الورقه، بعد نولي نقرا انا ما قريت والو، عام كامل وانا نتمسخر. Bizarre، عباك الحالة تاعك bizarre، ما فهمتش كيفاه. انت كنت تعيط عليا تقول روح تقرا وانا نقول لكم راني قاري، وانا وقت كاع نقرا، بصح وشنو لقيت روحي انني نجاوب والباك راه جايني ساهل. هذه اللي bizarre. وبالك الدعوات اللي راني نديرك فيهم راهم يلحقوا، parce que انا ملي نوض ربي يوفقو ان شاء الله، ربي يعمر الورقة ان شاء الله، ربي يخدم. انت لا كي تنوضي تدعي لي ربي يوفقك ان شاء الله تعمر الورقه، راني نعمر في الورق، بصح شنو الاجابة ما على باليش اذا صحيح. المشكل انه يجيني ساهل. دوك واحد حمار ما يقراش عام كامل بعد الباك يجيه ساهل، هذيك فاهم فسروها. عباك بلي خفت نروح دوكا نراجع واش عندي غدوه نقرا ما نعرفش نجاوب، نروح ما نقراش ونجاوب خير من ما نقرا وما نجاوبش. هي ما تقراش، روح تريح. على بالي كنت تقرا يتلفوا لك الخيوط، ما تقراش روح ترقد، غدوه تزيد تعمر لي كاع الوراق في الباك لازم تجيبهم. ربي يوفقك يا وليدي يا رب.